السلام البنات ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم الطريقة ديال الشميشه. غنخدموا غير شميشه واحدة في الهبطه. كما كتشوفوا معايا انايا درت بناء الغراز، هنايا درت بناء الغراز ديال 8 الغرزات، مشيت وجيت فيهم كما كتشوفوا معايا. بسم الله على بركة الله. هنايا عندي الحرير مبروم على 3 الشعرات. هنايا ضربت غرزه في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه هادي 1 2، غادي نخدم 2 غرزات كما كتشوفوا معايا. خدمت 2 غرزات، غادي نقز وحده وغادي نضرب في الثانية. غادي ندير واحد العمود باش غادي نعمر فيه 2 ديال الغرزات، غادي نخدم فيه 2 ديال الغرزات البنات كما كتشوفوا معايا. ها 1 ها 2. غادي نخلي هاد الغرزه هذه اللي عندي هنا وغادي نضرب في هاد الغرزه اللي عندي هنا. غادي نخدم 1 ها الثالثة البنات. غادي نرجع غادي نخدم الغرزات اللي عندي 1 2. غادي نعمر هنايا، غادي نعمر 3 ديال الغريزات، نخدم 3 الغريزات 1 2 3 1 2 3. عمرت في هذا القوس هذا، عمرت فيه 3 ديال الغريزات. غادي نخدم هاد 2 غرزات اللي عندي هنايا. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه الاولى، هاد الغرزه الاولى وغادي نرجع فيها. غادي نرجع ثاني نضرب في الثوب، غادي نضرب في هاد الغرزه هادي اللي طلعت بها. غادي نجي غادي نخلي 1 2 3 فيها الثالثة. غادي ندخل الابره في هاد الغرزه الثالثة. غادي نخدم نخلي واحد الخويط هنايا باش غنعمر فيه 3 ديال الغريزات. غادي نضرب هنايا، غادي نخدم 3 ديال الغريزات 1 2 هي الثالثة. كما درت في هاد الجهة خليت 2 ديال الغرزات، غادي نخليهم في هاد الجهة هادي. عندي 1 2. غادي نجي لهاد الغرزه اللي عندي هنايا، غادي نخلي الخيط مرخوف، غادي نخدم الغرزه اللي حداها. نعاود نضرب ثاني في الثوب، غنخدم هاد الغرزه اللي عندي هنايا. غادي نشد في هاد القوس اللي عندي هنايا، غادي نشد فيه ونطلعو معايا، ندي لهاد الجهة هادي، وغادي نعاود نخدم هاد الغرزه هادي. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه هادي. غادي نعمر في هاد الخويط اللي عندي هنايا، غنعمر فيه 3 ديال الغريزات 1 2 3. عمرت 3 ديال الغريزات في هاد الخيط هذا. غادي نخدم هاد 2 غرزات اللي عندي هنايا، عندي 1 2. غادي نعمر 3 ديال الغريزات في هاد القوس هذا اللي عندي هنايا، 1 2. غادي نخدم هاد الغريزة اللي عندي في هاد الجهة، غادي نضرب في الثوب. غادي نخدم هاد الغرزه الاولى، غادي نرجع فيها، غادي نعاود نضرب ثاني في الثوب، غنعاود نضرب ثاني في الثوب كما كتشوفوا معايا. غنعاود نخدم هاد الغريزة اللي رجعت فيها، غادي نحسب 1 2 3، غادي نجي لهاد الثالثة هادي، غادي نخلي هاد القوس هذا باش غادي نعاود نعمر فيه 3 ديال الغرزات. 1 2 3. دائما البنات الوسط تاع الشميشه كيكونوا عندنا 3 ديال الغرزات، 3 ديال الغرزات ملي كنكونوا غاديين، وملي كنكونوا راجعين كيكونوا 2. غادي نخلي 1 2 وغادي نضرب في الثالثة كما هاد الطريقة، كما هاد الطريقة، كما هاد الجهة، كما هاد الجهة، بحال البنات. غادي نخدم 1 وغادي نخلي هاد القوس هذا باش غادي نرجع ونهزو. غادي نضرب في هاد الغرزه هادي اللي عندي هنايا، غادي نضرب في الثوب. غادي نخدم هاد الغرزه هادي ونهز هاد الخيط، نضرب في هاد القوس اللي عندي هنايا ونشد فيه غرزه ونطلعها لهاد الجهة. ما كنخدموش البنات هنايا، هنا عندنا غير غرزه وحده، هذه ما محسوباش غرزه. غادي نضرب في هاد الغرزه اللي عندي، غادي نرجع فيها، غادي نضرب في الثوب، نخدم هاد الغرزه اللي عندي. هنا كتكون عندنا غرزه وهنا غرزه البنات. غادي نخدم في هاد القوس هذا 1 2 3، نخدم هاد الغرزات ديال الشميشه الوسطانيه عندي هنايا 1 2، غادي نعمر هنايا 3 ديال الغرزات، 1 2 3. عمرت 3 ديال الغريزات البنات هنايا في الشميشه ديالي. فهاد الاقواس هنايا كنخدمو 3 ديال الغريزات. سالا ليا هنايا الخيط، غادي ندخلو باش غادي ندير واحد اخر. ضروري البنات ملي كيسالي لينا الخيط كنبغيو كنثبتو 2 ديال المرات. بهاد الطريقة البنات كنثبتو الخيط. غادي ندخل خيط اخر، غادي نجي لهاد فين نضرب في الثوب باش نثبت الخيط ديالي. غادي نخدم هاد الغرزه هذه اللي عندي هنا، نخدم 1 غادي هاد المرة هذه البنات ما غاديش نخدم غير غرزه وحده، غادي نخدم 1 2، غادي نخدم 2 ديال الغرزات. غاديش نخدم غرزه وغادي نرجع فيها، غادي نخدم 1 2، غنخدم 2 ديال الغرزات، غنخلي 1 2، وهاد الثالثة هذه غادي نضرب فيها باش غادي ندير الهرم بحال الخدمة الاولى البنات، بحال كما درنا في الاول. غادي نديرو الهرم هنايا، غادي نعمر هاد الخيط هذا ندير فيه 2 ديال الغرزات، 1 2. شفتوا البنات هنايا عمرت فيه 2 ديال الغرزات. غادي نخلي 1 2، وهذه الثالثة عندي هنايا غادي نخدم فيها، غادي نخدم في هاد الغرزه اللي عندي هنا، 1 2، هاهي الثالثة. غادي نرجع نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه هادي، 1 2. ما شفتوا البنات هنايا ما كنطلعوش ملي كنكونوا غنسدوا الشميشه في المرحلة الاخيرة، هنايا ما كنطلعوش بجوج ديال الغرزات بالغرزات هنايا، يعني كنرجعوا عادي. كنخدم في هاد الخويط عندي هذا غادي نخدم فيه جوج ديال الغرزات فقط. هنايا في المرحلة الاخيرة في السطر الاخراني غادي نخدموا غير جوج ديال الغرزات في هاد القوس هذا، غنخدموا فيه جوج باش كنعوضوا هادوك 8 ديال الغرزات، يعني كيبقاو عندنا 8 ديال الغرزات. هي جوج، نخدم هنايا جوج ثاني، غادي نضرب نخدم هاد الجوج عاوتاني، غادي نخلي نمشي دابا عاوتاني غادي نرجع فيهم مرة اخرى باش غنخليو الفراغ ما بين كل شويشه وشويشه. نرجع عادي نحسب عاوتاني 1 2 هي الثالثة، هي الرابعة، 5 6 7 8. كما قلت لكم البنات هنايا عندي 8 ديال الغرزات باش بديت في الاول، هنايا بديت ب8، ها هما عندي 8 هنايا. غادي نضرب في الثوب ونرجع عاوتاني 2 3 هي 4 5 6 7 8. شفتوا البنات عندي هنايا 8 ديال الغرزات اللي خدمت فيهم اول مرة. هاد 8 ديال الغرزات هما اللي بنيت فيهم الشميشه في الاول. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم الاولى والثانية باش غادي نبداو شميشه اخرى. غادي نخلي واحد، غادي نضرب في هاد الغرزه الثانية، غادي ندير فيها واحد المثلث باش كنعاود نعمر فيه جوج ديال الغرزات، 1 2. ندير هاد المثلث وكنعمر فيه جوج ديال الغرزات. غادي نخلي واحد وغادي نضرب في الغرزه الثانية. شوفوا معايا هنا نخدم 1 2 3. غادي نضرب في الثوب نخدم 1 2. غادي نعمر هنايا 3 ديال الغرزات، 1 2 3 1 2 3. غادي نخدم هنايا 1 2 كما عندي هنايا في هاد الجهة هادي، كما عندي غادي نضرب في الثوب غادي نخدم هاد الغرزه الاولى، غادي نرجع نخدم فيها مرة اخرى وغادي نضرب في الثوب. غنعاود نرجع فيها ثاني، غنعاود نرجع فيها. هنا عندي 1 2، غنخدم فيها الثالثة هذه البنات. غادي نخدم 1 2 ثالثة، كنخدموا 3 ديال الغريزات اللي عندنا هنايا في الوسط ديال الشميشه. كنخدموا 3 ديال الغريزات، كنخليو 1 2 كنضربوا في الثالثة، كنخليو هاد الخويط شوية مرخوف باش غادي نرجعو نهزوه كما كتشوفوا معايا. نعاود نخدم الغرزه اللي عندي هنا، غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه اللي عندي هنا، غادي نرجع فيها وغادي نجي لهاد القوس هذا وغادي نخدم فيه غرزه وغادي نطلعو لهاد الجهه. نخدم هاد الغرزه الاولى وهذا نرجع عاوتاني في نفس الغرزه. لاحظوا البنات، هنايا عندي غرزه وهنايا عندي غرزه. ما تلفوش البنات وديروا جوج ديال الغرزات من هنايا، عندي وحده هنا وحده. غادي نرجع غادي نعمر في هذا القوس هذا ثلاثة ديال الغرزات البنات، واحد جوج، هي الثالثة، ثلاثة ديال الغرزات. غادي نخدم واحد جوج الوسط ديال الشميشه كما كتشوفوا معايا، الوسط ديال الشميشه ديالي عندي جوج ديال الغرزات خدمتهم. غنعمر هنايا في هذا الخويط هذا ثلاثة ديال الغرزات، جوج، هي الثالثة، ثلاثة ديال الغرزات البنات كنعمرو في هذا الخويط هذا. ما تنساوش السطر الاخير هو اللي كنديرو فيه جوج ديال الغرزات، اما فيما كنمشيو ونجيو كنعمرو في الخويط ديالنا ثلاثة ديال الغرزات. كنتمنى البنات يكون الشرح ديالي واضح وتكونوا كتستافدوا معايا. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا ليا متابعه البنات ولايك للفيديو. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه الاولى وغادي نرجع فيها ثاني. هنايا البنات كنطلع جوج ديال الطلعات، هنايا طلعت المرة الاولى، دابا غنطلع المرة الثانية. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه اللي عندي هنا، غنحسب واحد جوج، غادي نجي الوسط ديال الشميشه باش نخدم ثلاثة ديال الغرزات. هنايا كنخلي جوج والثالثة كنضرب فيها جوج، كنخدم ثلاثة ديال الغرزات في الوسط ديال الشميشه. عندنا ثلاثة ديال الغرزات كنخدموهم وكنحسبوا واحد جوج والثالثة كنخدم فيها كما عندي هنا كما عندي هنا، يعني حساب واحد البنات. كنخلي واحد القوس باش كنرجع فيه، نخدم هاد الغرزه هذه اللي عندي، غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه، غادي نشد هاد القوس ديالي وغادي نطلعو باش غنعاود نرجع في الغرزه اللي عندي هنا. غادي نضرب في الثوب، غادي نخدم هاد الغرزه اللي عندي هنايا، غادي نعمر في هاد القوس ديالي ثلاثة ديال الغرزات، جوج ثلاثة البنات، ثلاثة ديال الغرزات في كل قوس. غادي نخدم ثلاثة ديال الغرزات في القوس الاخر، غادي نعاود نضرب ثاني في الثوب، غادي نخدم واحد جوج. شفتوا البنات ملي كنبغيو نرجعو في الشميشه ديالنا باش نسدوها كنخدمو جوج ديال الغرزات في الاول. ملي كنكونوا نبنيو في الشميشه ديالنا كنخدمو غرزه واحدة، ملي كنبغيو نسدوها كيبقى لينا القوس الاخير كنخدمو جوج ديال الغرزات. هنا خدمت جوج ديال الغرزات، غادي نحسب واحد جوج ثلاثة، غادي نجي الوسط ديال الشميشه ديالي وغادي نضرب في الوسط ديال الشميشه ديالي باش غادي ندير هذاك الهرم اللي خدمت في الاول، كنعمرو فيه في الاول كاع، غنخدم فيه جوج ديال الغرزات، خدمت فيه جوج ديال الغرزات. غادي نحسب واحد جوج ثلاثة، في الثالثة غادي نخدم جوج ثلاثة، غادي نخدم ثلاثة ديال الغرزات البنات. هنايا الخيط عندي قصير بزاف ما غاديش يكمل ليا، بغيت غير نشرح لكم واحد القضية البنات. هنايا ملي كيكونوا عندي هنايا كنرجع هنا كنخرج بثلاثة، ما تنساوش البنات هنا كنخرجوا بثلاثة. هنايا راه ملي كندخلوا هنايا كندخلوا بجوج ديال الغرزات، هنايا خرجت بثلاثة. ما تغلطوش البنات، باش ملي كنراجعوا البنات كيكونوا عندنا بحال هاد الجهة بحال هاد الجهة، هنا كيكونوا جوج هنا كيكونوا جوج، راه حتى شي حاجة ما كتزاد. شفتوا البنات؟ كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح البنات. الا ما فهمتوش شي حاجة غير عاودوا حطوا ليا وانا غنحط لكم فيديو اخر على الشميشه. كما كتشوفوا معايا هي. كتبان صعيبة، كلشي كيقول عليها صعيبة، ولكن هي ساهله. وحتى حاجة ما ساهله بالنسبة اللي كتخدم الراندا، حتى حاجة ما غادي تجيها ساهله. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا من الفيديو. الا عجبكم الفيديو ولا عجبكم المحتوى ديالي، ما تنساوش ديروا لي متابعه. وسمحوا لي البنات، راه عندي كاميرا شوية ضعيفة، يعني ما كتبينش مزيان. كنتمنى تكونوا كيبان لكم ويكون كلشي واضح، وشكرا البنات.